اللغات تختلف في صعوبتها وأيضا مصادر تعلمها تختلف، ولطالما تساءلت كم من الوقت أحتاج لتعلم لغة جديدة، ومن هنا جاءت لي فكرة هذا التحدي. سأختار لغة جديدة لم أجربها من قبل، وأعطي نفسي مدة شهر لأرى كم تعلمت في هذا الشهر. قواعد التحدي بسيطة. يبدأ التحدي في 15 من سبتمبر وينتهي في 15 من أكتوبر. يجب علي التوقف في هذا الشهر عن تعلم أي لغة أخرى. أستطيع استخدام كل الوسائل المتاحة لي. أحاول قضاء أكبر وقت ممكن مع اللغة في كل يوم. واخترت لهذا التحدي اللغة التركية. في بداية التحدي قررت قضاء 3 ساعات يوميا مع اللغة، وهنا أعني 3 ساعات سواء سماع للفيديوهات أو دراسة للقواعد. درست نطق الحروف والكلمات اليومية، لكنني قضيت أغلب الوقت على تطبيقات تعلم اللغات، والتي كانت تأخذ مني نصف ساعة بالكثير. ولكي أكمل ال3 ساعات اليومية قضيت وقتي في مشاهدة مسلسلات الكرتون باللغة التركية، وتحديدا هايدي. وهكذا مضى أول أسبوع. لم أستطع فهم إلا كلمات قليلة عند مشاهدتي لهايدي، مثل كلمة صباح الخير وجيد. حتى التحدث لم أستطع التحدث ولو حتى ببساطة. تعلم الحروف والجمل اليومية لم يأخذ من وقت الكثير. قاعدة ال3 ساعات تلاشت، وأدركت أنها لا تساعدني مطلقا، بل تزيد فقط الضغط عليها. في هذه النقطة فكرت بإلغاء التحدي والعودة إلى اللغة الرومانية، فنصف المدة قاربت على الانتهاء وأنا لا أستطيع حتى القراءة بشكل صحيح. ولكنني هنا أدركت احتياجي للمساعدة، سواء لممارسة اللغة أو لتصحيح أخطائي. وتذكرت قاعدة من قواعد التحدي، ألا وهي استعمال كل الوسائل المتاحة. وهنا قررت الاستعانة بصديق. كتبت الأفعال، الأسماء والصفات في ورقة. شاهدت حلقات أكثر من هايدي، وأيضا بعض الأفلام مثل يول أركاداشم بجزئيه الأول والثاني، وفيلم يادينجي كوغوستيكي موجيزه. لكنني لم أفهم إلا القليل. أما بالنسبة للقواعد فاستطعت تصريف الأفعال بالماضي وبالمضارع المستمر. أما بالنسبة للمستقبل وللمضارع البسيط فلا زلت أقترف الكثير من الأخطاء فيهن. صراحة في بعض الأيام لم أذاكر نهائيا. أنا كسول جدا. وقضيت وقتي في التحدث، أو بالأصح محاولة التحدث بالتركية مع سمجة، وأعتقد أنني كنت أبلي بلاء حسنا. Şarkı izliyorum. İzliyorum. No, شاركة؟ dinliyorum. Dinliyorum. Evet. وهنا انتهى الأسبوع الثالث. بدأت أستمع إلى الأغاني التركية. نعم، بدأت أستمع إلى الأغاني التركية في آخر أسبوع. شاهدت أفلام أكثر، وكتبت الأفعال جميعها التي تعلمتها سابقا في ورقة كبيرة بهذا الحجم. دقيقة. بهذا الحجم. استمررت في استعمال تطبيقات اللغات. مشاهدة هايدي، لا أعلم لماذا لكنه ممتع نوعا ما. لم يتبقى لدي إلا 3 أيام على نهاية التحدي. شعرت أن طاقتي شارفت على النفاذ، فأنا لا أعلم كم من الوقت قضيت فيه مع اللغة التركية في الأسبوع الرابع. قضيت ما تبقى لي من الوقت في سماع دروس صوتية في تطبيق Language Transfer، بينما أنا ألعب IGI. لا أشجع على هذا، يجب عليكم التركيز في الدروس. سأتحدث عن هذا التطبيق في فيديو منفصل. وهنا قررت أن أركز على الأشياء التي تعلمتها في هذه الأسابيع بدلاً عن تعلم المزيد. شاهدت ريك أند مورتي باللغة التركية، ووصلت إلى آخر يوم، وهذا المستوى الذي استطعت الوصول إليه. Ben derse vardım ama ben uyuyordum. Ne dersin vardı peki? Ne dersin vardı? Bu derse sevmiyorum. Hangi dersi? Dersi Almanca. O Almanca. Dersi öğrenmek ben dersi almak لازم. بالطبع لم أستطع الوصول إلى مستوى عالي في اللغة في خلال هذا الشهر، لكنني سعيد بما استطعت تحقيقه، والأهم أنني استمتعت في هذه الأسابيع مع اللغة التركية. انتهى التحدي، لكن الرحلة لم تنتهي. أراكم في الفيديو القادم.